السلام عليكم يا شباب. المحاضرة دي من أول الفانكشنز. طبعا أي فانكشن بتبقى دالة في أي متغير، مثلا x y z أيا كان. هتلاقي قدامك يعني ده شكل ال f of x، فما بتكتبش f of x عادي، لا بتتكتب f of underscore x، يعني دي فانكشن في الدالة x. فلو قلت لك f of x equal كذا مثلا، تمام، قلت لك هات f of 2 فبيعوض بالx ب 2، ده طبيعي مفيش أي مشكلة خالص. f of 2y بيشيل الاكس ويحط مكانها y. f of e باور x يعني بيشيل الاي ويحط الاكس ويحط مكانها e باور x. في حاجه اسمها البيس وايز فانكشن. البيس وايز فانكشن دي يعني الفانكشن مقسومه نصين. خلي بالك هو كل الكلام ده اتاخد زمان جدا، احنا بس بنكتبه على الماثيماتيكال. لو عندك f of x equal حاجه x سكوير مثلا، x اقل من 2 واي حاجه ثانيه من x اكبر من 2، find f of minus 4 f of 3. خلي بالك هو الماثيماتيكال اللي بيعوض. فانت بتكتب الفانكشن، ده طريقه تعريفها بكذا لو اكس اقل من كذا، وبكذا لو اكس اكبر من كذا، تقول له اف اوف ماينس 4. هو بقى هو بيعرف انت بتعوض فين، يعني انت ما بتقولوش هو يعوض فين، انت بتقول له اف اوف كذا، هو بقى عارف هو بيعوض فين. تمام، يعني انا ممكن اجيب لك في الامتحان اقول لك رايت ا بيس وايز فانكشن اكس اقل من كذا وتكتبها لي بالماثيماتيكا، مش هطلب منك ناتج، يعني انا هقول لك كل الحاجه اللي هتجي لك في الامتحان اوامر، اعمل كذا، اكتب الامر كذا. تمام. define the function g of x y equal x cubed زائد y squares and find g of 2 و 3. بتكتب بقى function في x و y، بدل ما تبقى x بس لا تبقى x و y. بتعوض ب 2 و 3 جي واي اوف x. تمام، يعني بتشيل الاكس وتحط هنا بقى انت قصدك بتشيل الاكس وتحط y وتشيل الواي وتحط x. تمام، اي رقمين يا جماعه، يعني بتعوض باي رقمين. الادنج بقى، يعني لو عايز تجمع تو فانكشنز بقى، لو عندك اف اكس ايكوال كذا وجي اوف اكس ايكوال كذا، ممكن تقول له اف بلس جي. يعني اف مثلا الاكزامبل عندك لو اف اوف اكس ايكوال كذا وجي اكس اوف اكس ايكوال كذا، فايند اف بلس جي. تمام، واف ماينس جي. تمام. فخلاص سيادتك بتعرف الاف اوف اكس اللي انا مديها لك في السؤال والجي اوف اكس اللي انا مديها لك في السؤال، وتكتب سيادتك مشكورا اتش اوف اكس، يعني عندك فانكشن اتش اوف اكس ايكوال اف اكس بلس جي اكس. طب لو عايز جمع، لو عايز طرح، لو عايز ضرب، انا حر يعني. تمام. اتش اوف 2 مثلا الاف اكس ماينس اتش اوف 3، لو حطيت ما بينهم سبيس يبقى ضرب، وهكذا. يعني الاسم اف على جي، يعني هي الفكره كلها انك تعرف الاف والجي، واي بقى ضرب جمع طرح اسم مش فارق. لو عايز اف اوف جي جميل قوي، بتشيل تبقى اف اوف وتحط جواها الداله اللي انت عايزها اف اوف جي. الليميتس اكس باور 5، يعني انت لو عايز تحل ليميت تكتب امر ليميت اكس باور 5. الليميت ده انا مش هجيبه في الامتحان، مش هجيب ولا مساله ليميت، ولا حتى اطلبك من ان انا بديلك فور يعني للمعرفه. بس الديريفيتيف برضو يعني نفس الكلام للمعرفه، برضو الديريفيتيف ده في امر اسمه دي بيخلصنا من الفيلم الهندي ده. من اول هنا مثلا الاكزامبل ريبليس ويز كذا انت اكسبريشن كذا، يعني ده برضو ريدنج اول. تمام. الديريفيتيف يعني لو عايز تعرف في امر الديريفيتيف ده دي على دي اكس، ده برضو ده ريد اونلي، يعني لو عايز تجيب لك ديريفيتيف. الامر ده انا مش محتاجه. في امر تاني اللي انا محتاجه اللي هو ممكن اجيب لك زي دي بقى ايفالويت. بص ركز معايا، انا قايل لك اللي فوق ده انا مش عايزه، عايز دي بقى ايفالويت مثلا التفاضل ده بالنسبه لواي والتفاضل ده بالنسبه لزد. فبتكتب بقى امر دي ده، امر دي ده يعني تفاضل الداله اللي عندك، بص كوما واي دي يعني تفاضلها بالنسبه لواي. تمام. لو قلت لك بقى فاضل لي ده دي ده، حلو، انت بقى عايز تفاضل ايه بالنسبه لزد؟ بص بقى هنا زد مرتين فيبقى زد و2، يعني تفاضل زد مرتين. لو عايز بقى ميكس بارشال ديريفيتيف، يعني عايز تفاضل دي، بص بقى هتفاضلها مره الاكس 3 مرات ومره الواي 4 مرات، يعني هتبقى الاكس كوما 3 والواي 4 بس خلاص. ايفالويت التفاضل ده. تمام. مره بقى يعني نفس الفكره بقى let f of x equal كذا find التفاضل بتاع كذا at the point كذا وكذا. حلو، فانت بتكتب الاف اكس والاف واي زي شكل الفانكشن، وبعد كده تقول له الديريفيتيف بتاع اكس اف اكس وواي، وتخلي بالك تعوض الاكس ب2 والواي بواي. تمام. الحاجات دي تيجي في الامتحان، تيجي السؤال ده يعني انا هجيب زيه مفيش مشكله. لو اف 1 ايكوال كذا فايند الديريفيتيف برضه هتجيب يبقى امر دي، تكتب الفانكشن اللي انت عايزها بالنسبه لاكس وواي، وتجيب اف اوف 1 عند 2 باي، يعني بتعوض ب 2 باي. compute the values of the first term derivative of f of x.
تمام at x equal 0. جميل قوي. بتكتب الفانكشن تعرفها x e باور x سكوير. طبعا انت عشان تطلعها بتحطها في جدول، فبتقول له تيبل دي اف اكس واكس واي، والاي من 1 لحد 10 عشان يطلعهم لك. يعني لو انت قلت له دي اكس و10 هيجيب التفاضل العشر على طول، لكن لو انت عايز تطبع ال10 تفاضلات بتحط اكس واي والاي من 1 ل 10. فاهمني؟ ايه الفرق هنا؟ اقول لك ايه الفرق. لو انت قلت له اكس و10 هيجيب التفاضل العاشر ويحط الاكس زي ما هو عايز بزيرو، لكن لو عايز تطبع ال10 تفاضلات تحط له الاي من 1 ل 10، تمام، وتقول له حط الاكس بزيرو زي ما هو موجود عندك. compute the first and second derivative. نفس الكلام، وتحط اكس ب1 واي ب1، دي ما فيهاش مشكله برضو زي اللي فوق. الانتجريشن ده طبعا مهم، دي علامه الانتجريشن. لو عايز تعمل انتجريشن ده كان زمان بيتعمل باي بارتس. سيادتك دلوقتي هتقول له امر انتجريت اكس سكوير اي باور اكس، يعني بدل دي انتجريت هو نفس الكلام. لو عايز بقى تجيب التكامل من اكس لانفينيتي فبتقول له انتجريت برضه، بس في الاخر تحط كوما الحدود اكس 0 انفينيتي. لو عايز تعمل ايفالويت من 0 ل 1 سيكتان اكس بتقول له انتجريت سيكتان اكس الاكس من 0 ل 1. يعني كله كلام اهبل يا جماعه. يعني لو ان انتجريت ده عايز تطلع الناتج ديسيمال. المالتيبل انتجرال هو يعني عايز تكتب ده بالماثيماتيكا، عندك تو انتجريشن بيبقى انتجريت اكس بلس واي، والاكس من كذا لكذا والواي من كذا لكذا. تريبل انتجريشن نفس الكلام اكس واي زد، اكس 0 2 واي 0 اكس زد 0. خلي بالك اخر حد اكس وواي فيبقى هنا الحدود اكس وواي. الديفرنشال ايكويشن لو عندك معادله تفاضليه دي واي على دي اكس بتتكتب واي داش ايكوال اكس بلس واي، فبتقول له دي سولف يعني ديفرنشال ايكويشن سولف. واي داش ايكوال اكس بلس واي اكس. تمام. خلي بالك طبعا الواي فانكشن في اكس، والواي في اكس واكس. يعني انت عندك متغيرين الواي والاي والاكس، هو بيطلع بقى الناتج بيحلها عادي جدا، ما بيفرقش معاه مع النوع. طب سولف الديفرنشال ايكويشن واي داش ايكوال الكلام ده ويز انيشال كونديشن. يعني ايه انيشال كونديشن؟ بتقول له بقى الديفرنشيت واي داش اوف اكس واكس وواي طبعا لان الواي داله في اكس، وبتقول له خلي بالك ان واي عندي 0 و2، يعني لما الاكس بزيرو الواي ب2، وبالنسبه للمتغيرين واي وايه واكس. سولف ذا ايكويشن ده واي دبل داش، يبقى دي سولف برضه بس بدل واي داش دبل داش. ايه solve the equation y dash equal ln x with initial condition y عند 0 ب 1. نفس الكلام هيبقى دي solve y dash يعني المعادله y dash equal log x. طبعا اللن ما بتكتب على بتاع log y عند 0 بكده، وبالنسبه للمتغيرين y باكس و x. solve the equation دي برضو نفس الكلام. طب الكلام ده يا جماعه صعب؟ لا مش صعب. يجي معادله زي دي تيجي معادله زي، طبعا هغير الارقام بس. دي كده اول محاضره. اخر حاجه جزء عندي في المنهج اللي هو تمام، اللي هو بقى تفتح اخر حاجه اللي هي بلوتنج فانكشن. ازاي تعمل بلوت؟ لو عندك بلوت اف اوف اكس بالنسبه للمتغير اكس واكس مينيمم واكس ماكسيمم، عايز اعمل بلوت دي سكتش دي اف اوف اكس ايكوال اكس سكوير، والاكس يعني بتبقى بلوت اكس سكوير والاكس من نيجاتيف 3 ل 3، يعني من اكس ايكوال نيجاتيف 3 لحد 3. طيب سكتش ذا جراف اف اوف اكس ايكوال كذا وجي اوف اكس ايكوال كذا. طب بتدخل التو فانكشنز اكس سكوير و9 ماينس اكس سكوير والاكس من نيجاتيف 6. لو عايز تعمل بلوت لتو فانكشن مع بعض sketch the graphs of the two functions in the same axis y equal sin x من كذا لكذا y equal x square من كذا كذا. تقول له plot sin x. تمام. وبلوت ده انت لو عايز كل واحده لوحدها يعني يبقى f1 equal plot sin x والاكس من 0 ل 2 باي وبلوت x سكوير. وبعد كده تقول له show f1 و f2 range و all، يعني يطلع الاثنين مع بعض. دي شويه اوبشنز. سكتش ذا جراف انا هجيب، لو هجيب نفس المسائل يا جماعه. سكتش ذا جراف f of x equal كذا on the interval من كذا لكذا plotting without axis. without axis يا جماعه يعني هي نفس الرسمه بلوت ونفس الكلام والاكس نيجاتيف 5 بس تقول له axis false. and putting the title normal distribution on the graph، يعني لو عايز تحط كمان كومنت او عنوان تكتب في الامر هنا. بص
بلوت ليبل نورمال ديستريبيوشن، الكلام ده لذيذ طبعا. نفس الكلام سكتش الفانكشن دي برضو من نيجاتيف 6 ل 6 putting label value x on the x-axis وليبل density function on the y-axis finally put the normal distribution on the graph. جميل قوي. بلوت وتكتب الفانكشن من نيجاتيف 6 ل 6. اكسس ليبل بتكتب على الاكس اكسس على الاكس اكسس ذا فاليو اوف اكس وعلى الواي اكسس density function. يعني ده على الاكس الاول كومنت على الاكس ثاني كومنت على الواي. بلوت ليبل ده بقى يطلع لك فوق النورمال ديستريبيوشن. sketch the graph f of x equal كذا on the interval من كذا لكذا putting label x on the x axis. نفس الكلام نفس الكلام نفس الفكره. plotting function of two variables. لو عايز ترسم function في two variables شوف الجمال، يا سلام على الجمال. plot 3D بقى x سكوير y سكوير و e minus x سكوير، يعني الفانكشن اللي عندك تكتب الفانكشن الاولانيه او الفانكشن بتاعتك اهي وتقول له ان الاكس من كذا لكذا والواي من كذا لكذا. بس بلوت 3 دي بيطلع لك زي ما انت شايفها كده جميله. نفس الكلام برضو عايز ترسم z ايكوال ساين اكس ماينس واي بتقول له بلوت 3 دي ساين اكس ماينس واي والاكس من نيجاتيف باي لباي والواي من نيجاتيف باي لباي. نفس الكلام برضو اخر واحده بلوت 3 دي مفيش مشكله برضو زيها وزيها اللي تحت، يعني الباقي كله زي بعضه. اخر واحده انت ممكن تحلها مفيش مشكله. وبالتوفيق انا كده خلصت. الامتحان هيجي من المحاضرات، مفيش كلمه زياده، مفيش كلمه بره المنهج.